سلام كبيدات، كدايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى لكم الصحة والسلامة وزيادة الرزق ان شاء الله، ويا ربي تفرحكم بوليداتكم. ونهار جديد وفيديو جديد مع فاتي صوفيا. فاتي صوفيا اليوم صبحة معكره وصبحه مكحله. كي جيتكم؟ ظلمي راسي، قسمني. من كبيدات ضرني راسي، ما عرفتش علاش. من كبيدات شكرا على الدعم ديالكم، وشكرا على les commentaires ديالكم الزوينين اللي قلتو في حقي. شكرا لكم بزاف بزاف. اسكتوا بركة من التعواق، التعواق راه معوق عليا الوقت ها بناتي. من كبيدات شكرا على les commentaires اللي كيكتبوا لي الحبابات ديالي. الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. وشكرا اللي كتبوا لي les commentaires، قريت بزاف تعاليق نهار درت الفيديو، نهار حقروا لي على بنتي في القسم وفي المدرسة. شكرا على les commentaires ديالكم الزوين، شكرا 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 شكرا. واحد الاخت قالت لي ما عندكش حق تضربي الدري وما عندكش حق. اختي انا ما عنديش حق نضرب الدري وما عنديش حق نهضر مع الدري. انا مشيت شديته قلت ليه ما تبقاش تقيس ليا بنتي، ودخلت الادارة تبريت منها، سمعتيني؟ وفاش كنت بغيت نصورو، فاش قلت لكم راني ندمت منين ما صورتش، ماشي باش نديرو نحطو هنا في la vidéo، راه ممنوع تصوري شي واحد وتجي تحطيه في la vidéo عندك، هذاك كيتسمى التشهير ديال البوليس. راه كاينه الشرطة ديال، كاينه الشرطة ديال المدرسة. خاص ماريا نقصي، كاينه الشرطة ديال المدرسة اللي الشرطة المدرسية. كاين اللي تعدى لك على ولدك المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، كتمشي تعيبي بالشرطة المدرسية. انا قلت لكم ماشي زعما ما بغيتوش تسمعوني. البنت انا حبابي ماريا سمعتو، انا ماشي قصدت نشد الدري نصورو نجي نحطو عندي في la vidéo باش لا نصورو ندير البوليس. ملي قلت ديك الساعة لبنتي سيري قدامي وانا تابعك، وجا شفت لها في كتفها بحال هكا كاينه والبنت تخلعات نصور. انا ملي شفتو دار لي البنت بحال هكا كاينه قلبي نطر عليا. راه نتوما عندكم وليداتكم، ملي كتكوني غادا بولدك وكيجي شي واحد كيتصر عليه وانت كتشوفي فيه، راه الكبده ديالك غير كتملك الاعصاب ديالك، سمعتوني؟ غير كتملك الاعصاب ديالك اختي، سمعتيني؟ انا راه بنت الوقت وبنت القانون وعارفه شنو كندير. وانا نقول لكم انا في حياتي عمري ما ضربت، انايا ما عمرني ما ضربت شي وليد ولا شي. انا في عائلتنا كيحقروا لي على بناتي وكيضربوهم، وانا عمري ما هزيت يدي وضربت ولادهم. وسمعتوني انا هكا دايرة في عائلتنا، ولادهم كيضربوا ولادي وكيعايروا ولادي، ومعمرني ما ملي كيعايروا ولادي راه كنوض ليهم كنجهل عليهم باش نضربهم، راه ما كنضربهمش. سمعتوا؟ ما نضربش انا ولاد الناس، عمري ما قصت ولاد الناس. علاش؟ حيت انا والده وما عندي بناتي وعندي ولادي، وما نحملش اللي يدير ليا بناتي، ها قص ليا بناتي. انا نقدر نسهرل على امك، نسهرل على خوك، نسهرل عليك نتايا، ولكن الدراري الصغار ما خاطيني الدراري الصغار، فهمتوا؟ وحده قالت لا تصوري تمشي فين تربي. اختي يا سبعي، انا الفيديو اللي حطيت ديال بنتي راه كله تبارك الله اللايكات، وكله تبارك الله راه طالع، والحمد لله 2% ولا 3% هما اللي رديت عليهم في هاد la vidéo. سمعتي اختي؟ هما اللي رديت عليهم في هاد la vidéo. وحده ملي شافتني كنغوت قالت الزين يحشم على زينة والخايب على هدا الله. اختي انا اختي كوني غير بحالي، انا زينة والطبوقيصه. انا بومبا. سمعتيني اختي؟ اختي سمعتيني؟ انا عارفه راسي زينة وزوينه اختي. 45 وباقا شاده 45. شوف اختي، ها شوفي شوفي بزازلي، شوفي بزازك اللي مدلين بحال الكلبة. الحمد لله انا راه تزوجت وطلق ولدت وطلقت وتزوجت ولدت وطلق وباقا طلقش ما طلقش. سمعتي اختي؟ وباقا عاوتاني غنطلق وغنجيبو beau gosse واعر، حيت فاتي صوفيا زينة وكتبغي التبوكيصه. اشور على روحك مالك. سمعتي اختي؟ اختي هذه قناتي نعبر فيها كيما بغيت، نخور فيها كيما بغيت، نهضر فيها، ندير فيها الروتين، ندير فيها المعيور، ندير فيها اللي بغيت. اللي قلب عليا قلب على خضا، اللي قلب عليا قلب على خضا، على خلا دار مو خلا دار باه. انا كانت ظريفة وكانت نيه اختي، ما بقيت لا ظريفة لا نيه. اللي جبدني راه اللي معايا بخير راني معاه بخير، واللي جبدني راني ما نجبدو. اللي جبدني ما خرايم يجمعوا معاه les Indiens. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. سمعتيني؟ راني بنت الوقت، ما نكذبش عليكم، انا راه ما عمرني كنقولها وكنعاودها. وحق هاد النعمة هادي، وحق هاد النعمة هادي، الا انايا عمرني ما ضربت شي ولد صغير. راه كنقول لك في العائلة عندي كيحقروا لي على بناتي، يقدروا يضربوهم، يقدروا يدفعوهم، هما الكبار شافين. انا عمري ما نعدت ولادهم ولا قصت لهم ولادهم. سمعتيني؟ غا هما اللي عندهم الولاد، غا هما اللي عزازين عليهم الولاد. انا غير كنولدهم، ما عنديش في الكبده ديالي. بحال بنت عمي كنضحكوا كنقشبوا، وناضت قالت لبنتي صار، قالت لراجل اختها، قالت لراجل اختها شوف الطبات اختي، الطبات راه بناتي فنات وزينات وواعيات، بقات في الزين راه لا زين لا والو. سمعتيني اختي؟ الحمد لله. انا والده الطبات. انت اختي شنو والده؟ والده الفيران. اصحابك ما بقاش فيا الحال، راه بقى فيا الحال احبابي، ولكن في ديك الساعة تفرقعت، بحال درتي ليا prise وتفرقعت عليها، خسرت الهضرة بمعنى الكلمة. واخا راجل اختي، راجل بنات عم، واخا رجالات بنات عمي بجوج، خسرت الهضرة بمعنى الكلمة. سمعتي؟ عمري ما قصت شي واحد. ها اللي جاية كتقول لي لا ما عندكش حق تصوري الدري، وما عندكش حق تقري، وما عندكش حق هذا وهذا وهذا وهذا. عارفه القانون اختي، الحب ديالي انا عارفه القانون. سمعتيني؟ نقدر نغلط فيك انت اللي مو، نغلط في باك، نغلط في خوك، mais الدري الصغير عمري ما نغلط فيه. سمعتيني؟ ومني وجبد انت لا تعداو على اولاد بنتك في المدرسة، جوج ولاد ثلاثة وكيضربوها، اش غادي ديري؟ غادي تصارلي عليهم، راه ما تخلي ما ديري. سمعتي اختي؟ الخايب، الخايب يحشم على جينو، الخايب يحشم على زينو، الزين يحشم على زينو، والخايب على هضا الله. شوف اختي، انا اللون اللي ما كيكشف، انا الزين والتبغيصه على ديك على ديك الزين يحشم على زينو والخايب على هضا الله. مشيت تعكرت وضربت عليها تكحيله. سمعتيني؟ فهمتي اختي؟ ايوا شوية بنادم يحشم على عراضو. حشمي اختي انت على عراضك، حشمي انت اختي على روحك. mais انا راه كنحشم على عراضي، وعارفه القانون، وعارفه بزاف د الحوايج. سمعتي؟ انا نقول لك وشكرا، شكرا للمتتبعات الزوينات اللي قالوا كلمة في حقي، اللي قالوا كلمة في حقي. كومنتات، ال comment ديالكم الزوين، فرحتوني بالكومنتات ديالكم. الله يفرحكم، الله يفرح لكم وليداتكم. وتحياتي للحبابات كاملين داخل المغرب وخارج المغرب. انا اليوم درت هاد التعكيره ودرت هاد التكحيله الحارة على ديك الكلمة، الزين يحشم على زينو او الخايب غلاضه الله. اختي انا beau gosse، انا زوينة، انا بومبا، وموتي وتفقصي، موتي وتفقصي وتحكي بحال الكامون، ها ولا بحال الزعتر اللي كنديرو في الكغاطا، نديرو في كيتك. المهم كبيدات كما كتشوفوا بزاف البنات اللي كيسولوني على هاد المراية، راه كنقولها وكنعاودها. خديتها من كازا، يعني sur commande، يعني بشي كذا و30,000 ريال. المهم بحال هكا. راه ليها دابا هادي شي 4 سنين ولا 3 سنين، سمعتيني؟ وقالت لي واحد الاخت، انا غنرد على الاسئله. واحد الاخت قالت لك علاش ما لمطيش الطلامط ديالك، علاش ما كديريش الطلامط؟ اختي طالع انا راه الله اللي عالم بيا، راه كان قلت لك انا راه السن اللي كيضحك، اما القلب راه عالم به الله. نهار اللي غادي نكون قلبي مرتاح، نكون مرتاحة، نكون installée مزيان في دماغي ماشي هو هذاك. وهنا مرحبا بك ونبدا معكم. وانا راه باديه déjà، باديه معكم الروتينات ديالي اللي هما زوينين. انا روتيناتي راه واعرين، انا روتينات ديالي راه مفرقعين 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 مفرقعين. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. Gros bisous الكبادات ديالي. واللي بغات الانستغرام، اللي بغات تتواصل معايا، دخل عندي الانستغرام ديالي اللي هو فاتي صوفيا 347. ومرحبا والف مرحبا، وتحياتي للحبابات ديالي كاملين داخل المغرب وخارج المغرب.